معلق. مش عارفة شو بدك. الإنسان لما بياكل شغلة بتكون لذيذة بيكون سعيد جدا. السلام عليكم. بتمنى تكونوا طبعا كلكم بخير، القريبين والبعيدين، ولادي الحبايب. اليوم طبقنا راح يكون عشان على السريع، طبقنا اليوم راح يكون هو معجنات، لكن هي العجينة هي عجينة من الألف إلى الياء، ابتكار جديدة على ساحة المعجنات، أول مرة بعرضها. العجين دائما بيجي من الفكرة، يعني هل في عنا كتير أنواع معجنات، يعني السائدة هلأ حاليا بين الناس عجينة العشر دقايق، عجينة القطنية، العجين مش ضروري إني أنا أتقيد بنوع عجين واحد، يعني أحيانا الحشوات ما بتتناسب مع نوع العجين هذا أو نوع العجين هذا أو نوع العجين هذا. العجينة دائما يعني هل من الصعب إني أنا أبتكر عجينة؟ لا، مش من الصعب، إذا الإنسان بيعرف شو المواد اللي داخلة في العجينة فهو مو صعب. العجينة دائما تأتي من الفكرة. إيش الفكرة؟ الفكرة إني أنا إما بتخطر في بالي أولا العجينة وبصمم على أساسها، بعد ما أصمم العجينة بصمم لها الحشوة، أو تخطر على بالي الحشوة وبصمم لها العجينة، يعني بس هيك بتصير. اليوم أنا في براسي موال لعجينة معينة بدي إياها تطلع بشكل معين برائحة معينة، رح ننتقل على السريع حتى نشوف. طبعا ما رح توصلكم الفكرة إلا في لحظة الحقيقة اللي هي لحظة التذوق. الآن عندي أول شيء هون، أول إشي المقادير في صندوق الوصف لكل الأشياء. حاضر. مثل ما قالت بنتي، أولا المقادير بتلاقوها في صندوق الوصف، دايما بنسى أحكي الملاحظة. طيب هل هون في عندي كوبين ونص حليب. شو صار؟ بعد ما اشتغل الغاز الحمد لله، عندنا هون كوبين ونص حليب، كله في الأكواب المعيارية وتكون دقيقة. أنا بس بدي دفيه كفاية، ما بدي أكتر. راح انزل عليه هون. راح اضيف على الحليب، ما فيش حوالي مشقلبات كتير، راح اضيف على الحليب 4 معالق من الكستر، مسحوق الكستر. راح حرك، انا بس بدي الحليب دفع، راح اطفي لانه خلص هيك تمام. هاي هون الكستر عندي تاب تماما، تأكدت انه داب. راح نضيف هون، في عندي وين الكاميرا؟ انا واحدة. كل الكاميرات على الساعة اللي بدك اياها اختاريها. 2 عندي بيض عدد 2. راح اللي عم يقول في بيض ما بتطلع فكرة. هي 1 وهي 2. راح استغل الحليب وهو دافي، راح انزل ورا البيض ما يدوب معي منيح. نص معلقة كبيرة من الخميرة، حرك منيح. رح ناخد معلقة وربع كبيرة من الفانيلا، حننزل فيها، نحرك تماما. شوفوا هلا الإضافة اللي أنا رح أعملها كمان، علبة جيمر قشطة، يعني
و25 مليلتر رح انزل فيها كمان كاملة على الخليط هذا. شو اللي بدي اياه من العجينة هاي او التهق اخر شي رح تعرفوا، بس هي اكيد برائحة الكيك، يعني الفانيلا، الدريم ويب، الكاسترد، اشياء كتير داخلة فيها لذيذة. اخر شي عندي هون الدريم ويب اللي هي الكريمة البودرة الجاهزة، 5 معالق انزل فيهم كمان. المهم يختلطوا مع بعض. طبعا عندنا هون اللي هي رشة الخل مشان البيض. بس هلا هيك يعني ماشي، خليط صار عندي جاهز. رح انتقل هون للعجان. هون عندي 6 أكواب من الدقيق، الأكواب المعيارية. رح أضيف لهم معلقة وربع من الملح، ومعلقة معلقة وربع كبار طبعا كبيرة، ومعلقة وربع كبيرة من البيكنج باودر. بدي أحرك عليهم، شو يقولوا لها؟ خفة، أداة الخفة مشان يختلط العجين. هلا هيك حطيناهم، رح نشغل بس على الهادي. انا بدي انه الملح مع البيكنج باودر مع الدقيق كلهم يختلطوا مع بعض ونفتح مسامات في الدقيق، يعني هي بدل عملية التنخيل. هيك خلطناهم، رح نحط مضرب العجين. ضربهم حطينا هون مضرب العجين، رح ننزل بهي السوائل. اخذنا نص معلقة تقريبا. رقم 3 بس لتاخد الدفعة الأولى حننزل بالدفعة الثانية. رح انزل بالدفعة الثانية. أنا رح انزل عليها ب5 معالق كبيرة زبدة، يعني 125 جرام. هاي هون اضفنا نصف دقيق، رح نرجع نشغل. نصف كوب دقيق، نصف كوب دقيق طحين. هيك صارت العجينة معنا جاهزة ما شاء الله. العجينة روعة. بالنسبة للدقيق، عيارات الدقيق هي دائما بتختلف من بلد لبلد، من ماركة لماركة، بحسب كثافة الطحين. يعني كثير أحيانا الإنسان بيبقى متعود على ماركة، بيشتري ماركة ثانية تكون الكثافة فيها غير، فأحيانا بيحتاج لزيادة أو لنقصان بكمية الطحين. هلا شو رح نساوي؟ العجينة هاي نحطها بالكيس النايلون مثل هيك، وبدنا نربط عليها بالطريقة هاي. بدنا نحطها هون بالجاط
يمكن والله ما بحب هاي الشغلة. وراح نغلفها بورق النايلون اللاصق هيك. يعني حطينا طبقتين من النايلون هيك بالطريقة هاي، طبقة طبقة. راح نتركها ترتاح هلا مع حدود شي نص ساعة نكون جهزنا الحشوة ان شاء الله. بالنسبة للحشوة أنا العجينة هي تخيلت عليها حشوة الجبنة هاي اللي هلا رح نستعرضها، وبتاخد كمان اللي هي حشوة الدجاج، أي نوع حشوات دجاج رح يطلع لذيذ معها. الجبنة المقادير كلها بصندوق الوصف، بس هون بدي أضيف عليها هي جبنة حلوم، البقدونس، القشقوان، الزبدة، رح ننزل عليها بس جبنة الدهن. هيك رح ندعكها منيح هيك تمام. هذا مايونيز الثوم رح استخدمه مع الدجاج، والقشقوان هذا للدجاج. وبشوفكم بمرحلة التقطيع. هلا هون هي العجينة عندنا خمرت، احنا لفيناها بطبقتين نايلون، وهلا رح تشوف كيف حتى لما بدنا نقطعها هاي العجينة ما لازم تشم الهواء، يعني ما لازم تروح كزبورة رحلة تشم الهواء، ما لازم انه تتعرض للهواء. هنفكها من هون شو اللي تشم الهواء، ما لازم تتعرض للهواء. ان شاء الله ريحتها روعة، ريحة الفانيلا مع المكونات الثانية يعني كأني عاملة كيكة. رح تبلش شوفوا كيف طراوتها ان شاء الله تبارك الرحمن. طيب هلا بدنا نبلش بقى نقطع فيها. طريقة التقطيع، انا هون في عندي ورقة زبدة هي مخصصة للعجين، في لها غطا، لكن بحال استخدام صينية بدنا نبطنها بورقة زبدة وبدنا نقطع العجين بسرعة، وبعدين بدنا نغلفه بورق نايلون تلزيق، ورق نايلون تلزيق عشان ما تنشف الكرات. الآن رح ناخد هلا رح ناخد هيك، وهي مغطاية، رح نبلش نحط كرات العجين بالطريقة هي. أنا بدي إياها هي التقطيعة ممتازة. وبشوفكم بعد ما أخلص إن شاء الله. بالطريقة هي ورقة زبدة من تحت غلفناهم بالنايلون، وهدول كمان مغلفين. شوفوا في مرحلة فرط العجين. الآن العجينة طبعا هون خبرت عنا، عندي هون ورقة زبدة طويلة رح صفت فيها كرات العجين. هاي هيك صفطنا كرات العجين، بس هيك على السريع يعني. عندي هون ورقة زبدة ثانية، ورق زبدة ثانية راح احطها فوقها. شوفوا هلا شو راح اعمل، بدات السحلية جاط اي جاط عندكم، راح بلش مرر الجاط على كرات العجين. شوفوا كيف بتنفرد بشكل دائري، بتطلع الوحدة والثانية وحدة واختها، ما بيطوفوا عن بعض. طبعا وهيك بحطها خلطة.
شوفوا كيف في حركة سريعة، ما في أسرع من هيك. حركة سريعة فردنا العجين. هلا بدنا نبلش هيك، هاي هيك صرنا وحدة. رح ناخد حشوة الجبنة، رح نحط فيها حشوة الجبنة. نسكر عليها، مش عايزين طرية كتير وتلزق، يعني ما بدها أي مساعدة باللزق. راح اجيب القطاعة هذا الشكل هيك. راح اجيب القطاعة هلا، راح اخذ بس اطرافها مشان تطلع كمان قياس واحد بس هيك. بتطلع عندي بهذا الشكل. بحطها هون. اخذ وحدة ثانية لحشوة الدجاج. بخلص هيك شوي. هاي حشوة الدجاج، راح احط عليها اللي هو المايونيز اللي مع الثوم هيك. راح احط عليها شوية جبنة، راح اسكر عليها. تقدروا تعملوا كل واحدة موديل، كل واحدة. نسكر عليها، بنضغط لجوا عشان ما تفتح، لأنه هذا بده يروح مع القطاعة. هلا نضغط هيك لجوا عند الحشوة، نتأكد إنها تمام. بنجيب القطاعة وبناخذ من الطرف بهيك الطريقة. جنبي شوفكم بس لأخلص الكمية. هاي هون احنا خلصنا المعجنات، حطيناهم بالصينية او تركناهم ربع ساعة. انا هاي هلا رح فوتها على الفرن. يعني بعد ما تشكلوهم تحطوهم بالصينية لازم يضلوا ربع ساعة مكشوفين، ما في عليهم لا نايلون ولا شيء. بعد ربع ساعة بتدخلوهم على فرن محمى مسبقا على الرف الأوسط على درجة حرارة 200 للأسفل. إذا احتاجوا بعدين تحمير من الأعلى بالشغل. بس هون في ملاحظة بالنسبة للمايونيز، أنا في كثير ناس بتخاف من استخدام المايونيز. المايونيز الجاهز اللي بيكون في معه بيض، لأنه هو دائما الخطورة فيه في استخدام البيض. اللي بيكون معه بيض بيبقى مكتوب عليها ملاحظة إنه مع بيض، لكن هي اغلب العبوات بتكون بديل البيض طبعا، لانه في كثير ناس عندهم حساسيه وبيعرفوا انه الناس ممكن تستخدمه مع المأكولات السخنه او الوجبات السريعه او فهو بيكون امن من البيض. اللي بيكون مع بيض بيكون مسجل عليه ملاحظه انه مع بيض، هذا امن عادي لو استخدمتوه عادي. هيك هاي الوجبه انتهت، بس بدي اورجيكم كيف ما شاء الله تبارك الرحمن. ريحتها يعني بس تشموها، ريحتها ريحة عجينة الشو، بالإضافة للمطيبات اللي عليها. يعني ريحتها ما شاء الله طبعا كالعادة مع البيت. شوفوا واحدة سخنة كثير، يعني اضطريت اشلح قفازها. هاي اللي بالدجاج، طلعوا كيف من جوا طبقات، شايفين كيف؟ أنا هذا اللي كان بدي إياه. يعني لما صممت العجينة هاي أنا هذا اللي تخيلته. شوفوا كيف طبقات متباعدة وفيها بنفس الوقت اللي هي اسفنجية، يعني ثقوب كبيرة من جوا. هيك الحمد لله طلعت معنا الدجاج. نشوف الدجاج. فيها معلق. مش عارفة شو بدي
الإنسان لما بياكل شغله بيكون لذيذ بيكون سعيد جدا. فأنا جدا سعيدة. أنا جدا سعيدة. لذيذة جدا، طعمة المايونيز مع طعمة العجينة. لذيذة. نشوف لنا واحدة الجبنة. شفتوا الفراغ اللي في الداخل؟ طلع. شايفين الفراغ؟ يا إلهي طلع. هذا اللي بدي اياه. وفعلا هو انا لما صممتها انا كنت مصممتها للجبنه هي، طريقه الجبنه هي. بعدين قلت لا بيبقى لها كمان الدجاج، بيبقى لها اللحوم اللي على شكل الشاورما او هيك، مش اللحوم العاديه. شايفين؟ طبعا لحظه الحقيقه. والله ما بدي احكي. والله طلعوا. هون عم لكم انه كيف مثل عجينة الشوك، شايفين؟ لكن فراغ، عملت فراغات وبنفس الوقت اسفنجية، يعني فيها ثقوب الاسفنجية. وطلعوا من برا كيف؟ عطت قشرة. القشرة هاي أهم شيء في العجينة كلها. هاي القشرة الخارجية اللي شايفينها، هاي أهم شيء بالعجينة. هي منفصلة أصلا لحالها، لو تطلعوا هي منفصلة لحالها. ما بعرف شو بدي احط لكم، بس انا جدا سعيدة انه عن جد نكهة ماني قادرة اوصفها. بتعرفوا احسن حل؟ احسن حل انكم تجربوها وتذوقوها. انتوا عيشوا الشعور هذا. بجانب هيك كاسة 7 اب ميرندا مثلجة هيك، فيمتو، بيبسي، اي شيء. جد بتمنى انكم تجربوها. بس لحظة قبل ما اختم. وهيك بنقول النكهة تمام. سلام.